طبعا مستحيل تلاقي بكل معارض برلين ومعارض المانيا مثل هاي غرفة النوم، وانا اتحدى اذا بتلاقي مثل هاي غرفة النوم تاخذها ببلاش من عنا. هلا رح ننتقل للإنارة. شوف كمان الميز اللي فيها، الإنارة بتقدر تبدل وتغير زي ما بدك وتعلي وتوطي. لمسات سحرية بهاي الغرفة. شوف الطريقة الحلوة، الطريقة المميزة اللي بتفتح فيها الخزانة. صور لي الجمال هون من 4000 ل 2800 من عند مفروشات سدر. هلا رح ننتقل للشوفينيرة المميزة، اللمسات الحلوة الناعمة. شوف اللمسات، شوف المراي، انا بقدر شيل هيك. طبعا ست البيت تقعد وهي مرتاحة بكل اريحية، بتحط الاغراض، بتحط المكياجات، بتحط الامور، بتاخذ راحتها بالتعامل مع هاي الشوفينيرة. غرفة ملكية مميزة من 4000 يورو ل 2800 من معرض سدر. واهلا وسهلا فيكم بشهر الخير، شهر رمضان المبارك.